من هيك ونصل أعلى من هيك ونحقق كل الأحلام. وهيك خلصت أيام الإعدادية اللي لحظاتها بعد عايشة معنا بكل نفس بنتنفسه، وبدنا نسلم ما علينا، بدنا نبتسم لكل ذكرى حلوة عشناها وعاشتنا، ونستنى ذكريات أخرى بطريقها إلنا أو حتى إحنا نروح إلها. أنا يا جماعة بآمن بشغلة، إنه في أشياء بالحياة اللي إذا فات عليها موضوع الربح والخسارة بتخرج من نطاق نفسها. يعني مش رح أقول إنه إذا طلعنا من هون رح نخسر ولا رح نربح كمان، لأنه هون يعني هون، يعني جزء كبير مننا تكون عشان هون، وعاش وكبر هون، وهون كمان عاش وكبر فينا. أول إشي، أنه أول إشي هاي صرنا بدنا نخلص، قصدي إشي اللي بعرف شو صار رقمه. المهم نشكر الأستاذ مروان، لا بلاها أستاذ، تعرفنا يا مروان إحنا جماعة بنآمن بالمساواة، فبلاش منيح بهالحياة، ديروا بالكم على حالكم واضحكوا لهالدنيا وافهموها عشان تتقبلكم، وإنه دايما كونوا انتوا ومش حدا ثاني غيركم، لأنه غير هيك الحياة ما بتكون. عن جد عن جد بنحبكم. תישארו, בוגרים, בוגרים יקרים, בואו תישארו פה בבקשה. יסמין, شكرا جدا ליסמין, כשנשמע עליה בעתיד תזכרו שהיא משלנו, ואנחנו בטח נשמע. אני מזמינה את מרואן איריס כמאל לחלק מתנות לבוגרים. يا سلام. الرئيس والأخوي البلدي وسام أبو علي. هلا يلا.